شكون يفهم هاد الدولة؟ وعلاه العباد اليوم مهولة؟ وعلاه les jeunes كل مرولة؟ وعلاه الدعوة راهي مدولة؟ خليني نقول نقول المشاكل راهي تدور. حابين نفوتيو على شكون؟ على السراق ولا المهبول؟ خليني ما نقول المشاكل راهي تدور. حابين نفوتيو على شكون؟ على السراق ولا المهبول؟ قاعد نشوف الاحزاب داروا حس وحسوسات، يبكيو على الكرسي كيف les bébés على la sucette. جيبوا لهم la poussette اديوهم للاقسام، عندهم لسان بس العقلية تاع اقزام. ما لا اقسام بالله ما نعرفوا اسمهم، ما نعرفوا اصلهم، ما نعرفوا نسبهم ونسلهم. نصهم شاريين بلايصهم بصواردهم، غير عيط للزبله تاع البلدية باش تهزهم. عسهم هادو ما هفوا غير في الغاشي، الكلام تاعهم يشيخ كيما الشيره ولا الكاشي. يا واحد الراشي غير روح بركة dégage، يبيعوهم كي الخضرة فوق les 414. ما بقاشي والله غير راهم دوخونا بانتخابات مخروبه خروطه بين مخدومة. عباد راهي مغروره مازال تمن بالغوله، يا خونا بالسيف حبوا يرجعونا كل الغولة. هاد الدولة وعلى العباد اليوم مهولة، وعلى les jeunes كل مرولة، وعلى الدعوة راهي مدولة. خليني نقول المشاكل راهي تدور. حابين نفوتيو على شكون؟ على السراق ولا المهبول؟ خليني ما نقول المشاكل راهي تدور. حابين نفوتيو على شكون؟ على السراق ولا المهبول؟ وراك تشوف اللي ولا حاب يولي برلماني، زادمين بعقلية حيوان برمائي. ال niveau ابتدائي في حياتهم jamais نجحوا، عادي كرامي يمدوا في الصوارد باه يترشحوا. خليهم يشطحوا كي الرقاصة في la piste، هم يسبوا في الدراهم باه يتحطوا في la liste. c'est triste والله غالب هذا هو المنظر في بلادنا. المستقبل عنده عينين تاع ستيفي وندر. ما يهمش كان الاقتصاد يتخرب، وما يهمش كان la jeunesse راح تتوخد، ما يهمش كان يجيبوا لنا غير الخرد. المهم بالنسبة ليهم انك تروح تنتخب. مالا خب خب باهي نسيوك في الدمار، ومبناولك بعد الدار ملاهي ومعاها بار. مشروع للبطال باه ينسى شوية الحدود، sinon جيبولو الزطلة والحبوب. شكون يفهم هاد الدولة؟ وعلى العباد اليوم مهولة،